هذا الحفل هو مرحلة جديدة في مسار شركة نيو اللي حصل لها الشرف باش يستقبلها سيدنا الله ينصرو شخصيا. هذه المرحلة هي بداية المرحلة التجارية بعد المرحلة الصناعية اللي هي بدات هذه 7 سنين، بداية المرحلة التجارية للعموم لهذه العلامة ديال السيارات للعموم المغربية. هي أول علامة ديال السيارات للعموم. هذه السيارة كنفتخروا بها، عندها نسبة إدماج مغربي اللي هو تقريبا 60% وغيوصل ل 65% إن شاء الله. ثمن في متناول الأسر المغربية. واليوم غنحضروا لأول تسليم ديال المفاتيح لأول زبناء، وإن شاء الله يكونوا الآلاف وعشرات الآلاف ومئات الآلاف ديال الزبناء لهذه العلامة اللي هي 100% مغربية وكنفتخروا بها. السيد الوزير قال كل شيء. انا كلهم كلهم كلهم. كنشكركم بالوجود ديالكم اليوم في المعمل نيو موتور. اليوم عرضنا على الناس اللي خدموا معنا، الشركات اللي خدموا معنا ليل ونهار باش نوجدوا هذه السيارة بهذا المنتوج وهذا هاد la qualité ديال الصنع المغربي. اليوم عاوتاني عرضنا على الزبناء اللي شراو السيارات من شهر 2 وشهر 3 وما كينتظروا وما شجعونا وما عملوا وعرفوا بان غيكونوا من الاولى. donc اليوم نعطيو لهم افتتاح ديال السيارات ان شاء الله. اليوم عاوتاني غادي نقدموا ال site web اللي ان شاء الله غادي نديروا به المبيعات و les réservations ديال السيارات. اليوم الحمد لله عاوتاني غادي نوقعوا des conventions، اتفاقات مع شركات اللي هما مهمين لمبيع السيارات. معناتها غنوقعوا مع شركة وفا assurances على l'assurance ديال السيارات باش تشجع les jeunes اللي بغاو يشريو السياره. غنوقعوا مع شركة سياش وشركه القرض الفلاحي باش حتى هما يشجعوا المبيع بال financement ديال السياره. غنوقعوا مع شركة سبيدي اوتو سبيدي هنايا اليوم عاوتاني باش حتى هي غادي يشجعونا، هما اللي غنديروا فيها le service après-vente في المغرب كامل. غادي يجبروها 3 شهور الجاية تقريبا 15 المدن غتجبروا نيو موتور فين تقدروا تصوبوا سيارتكم. وان شاء الله غنوقعوا مع مدام تريشا l'OFPPT على اليد العاملة اللي غنعملوا لها la formation هنايا قريب لينا قبلت المعمل ديالنا. وحنا فرحانين بهاد العقود حيت هذا هو، حنا دابا كنبنيو l'écosystème. بعد ما صوبنا السيارة دابا كنبنيو l'écosystème نيو موتور اللي غادي يكبر معنا ان شاء الله. نسيم بالخياط، انا مسير شركة نيو موتور وانا اللي قدم السيارة لسيدنا نهار 15 ماي 2023 اللي هو عيد ميلاد ديال السياره. Tout à l'heure. Quelle surprise!